لحظه لان معانا تصريح الاستاذ مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك. اتفضل. النهارده على الهزيمه. لا ما تقولش هزيمه، ده ماتش ما فيش فيه هزيمه ونصر. انا قبل الماتش قلت في معظم القنوات دي مباراه. الزمالك فاز خير وبركه، خد الدوري، تعادل خد الدوري، ربنا ما وفقوش، عنده ماتشين. الاهلي لعب النهارده زي الزمالك ماتش كان سيء جدا، وهم في الاخر كورتين. الكورتين اللي جم الاهلي جاب جول، لكن نقول له مبروك وارض لك لفريقنا. يعني بنتكلم على نادي الزمالك، والنهارده لسه في مباراتين متبقيتين في الدوري. وانا قلت الكلام شايف الوضع بالنسبه لي مفيش مشكله، ان شاء الله الماتش الجاي يتعوض والماتش اللي بعديه يتعوض باذن الله. ان شاء الله الزمالك حاسم الدوري تقريبا بنسبه 99%. تمام. وفي يوم كده بيبقى مش للعيبه يعني النهارده الاهلي هم الكورتين اللي شاطهم. طب نتكلم على اليوم بصفه عامه، راي حضرتك في اليوم في التنظيم في الاداره؟ لا طبعا كان في جمهور كتير من الاهلي، انت عارف طبعا، وحصل مشاكل النهارده كان في جمهور كتير من الاهلي، وده طبعا. لكن الاول خلينا نشكر وزاره الدفاع وسيد قائد المنطقه الشماليه الاسكندريه كان موجود، سيد محافظ موجود، سيد مدير الامن عملوا شغل محترم جدا جدا. حصل بعض الاستفزازات من عيال محسوبه على النادي الاهلي، ما لهاش علاقه بالنادي الاهلي، جايه تستفز وتقل ادبها، لكن اعضاء مجلس اداره الاهلي كانوا عاقلين ومتزنين، وهم اللي قالوا لهم يعني عيب الكلام ده، ودي مباراه لازم حد كان يكسب النهارده او يتعادل. ولادنا النهارده كانوا وحشين. اخر سؤال هكلم حضرتك، يعني بيصير حال جماهير الزمالك، حضرتك الجهاز الفني مستمر ولا نتيجه المباراه النهارده؟ لا، ما هو واحنا كل يوم هنشيل جهاز ونحط جهاز، مش ممكن يعني. احنا لسه عندنا ماتشين في الدوري وعندنا الكونفدراليه، وانا قلت قبل كده ان انا ما بتعاملش بالقطعه. انا طبعا مش عايز اتكلم لانه حصل تغييرات مش مظبوطه. احمد عيد ما اعرفش النهارده ما كانش يوم، اوباما طبعا شفتوه النهارده ما فيش كره سليمه من رجله، لكن في النهايه طبعا عايز احيي كوفي ارجل واحد النهارده في الملعب، عايز احيي ولاد كتير في لعيبه الاهلي النهارده بصراحه كانوا ممتازين جدا، حتى اللي نزلوا الهدى اللي رمضان صبحي وسام غالي وسام عاشور، خد بالك، لكن في لعيبه النهارده ممتازين الاهلي وكان في من الزمالك. فانا بقول مبروك للنادي الاهلي، ارض لك لفريقنا ان شاء الله، فاضل ماتشين ان شاء الله. وعايز اقول لجماهير لجماهير الزمالك لا، دي مباراه بتاتا بونت او بونت زي ما كنت بقول، ان شاء الله يتعوض ناخد درع ان شاء الله الماتش الجاي باذن الله، وماتش الله يعني ما اعتقد، وما حدش هيزعل، ده ماتش ممكن تكسب ماتش وتتعادل ماتش وتخسر ماتش. فانا بقول للجماهير ما يزعلوش، وانا قلت كده قبل الماتش على فكره، لو الزمالك فاز مش عايز جماهير الزمالك تفرح الا بمقدار، عشان عندنا شهداء في سينا، اولاد شبابنا بيموت زي الفل من الجيش ومن الشرطه ومن المواطنين العاديين. وقلت كلمتين حتى انه شعب مصر لما نزل في العيد بالملايين في حدائق الحيوان وفي النيل وفي القرى وفي الصعيد وفي الفلاحين، الفرحه بتاعتهم دي ما خافوش من الارهاب. دول مين؟ الشعب العظيم المحترم اللي ما خافش ده مين؟ ده جمهور اهلي وزمالك، فمش ممكن ماتش هتفرق شعب مصر.